سلام شيرات، سلام خواتاتي صحاباتي، كي راكم؟ راكم بخير غاية؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الصحة مليحة؟ راكم كاع غاية؟ الحمد لله يا ربي. الزينات، اليوم الروتين تاعنا شباب، فيه واحد الكغاتان شباب غير في الكوشة بالزيتون والبطاطا farcie، وفيه تاني نقيت البالكون، نقيته وغسلت واحد داك ال gazon. حوجي وكيعيي. هيا الشيرات، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، j'aime و commentaire لاختكم سوريا وروحوا حباباتي. واليوم نهضروا في واحد الموضوع راه شايع بزاف، الخت اللي تشيطن امها على اختها. هيا روحوا معايا ونقول لكم ونهضروا. وكاين واحد المتتبعه مسكينه راهي مشوية ومكويه، قالت لي اهضري على الخت اللي تشيطن امها على اختها. ارواحي حبيبتي ودروك تسمعي شنقول لخيتي. هيا شوفوا الشيرات، ما تنساوش j'aime و commentaire للفيديو وارواحوا معايا. هنايا شوفوا، قلت لكم عندي واحد الكغاتان غير بالبطاطا والزيتون وتجي في الكوشة بزاف شابه، وثاني ديروها رمضان. على بالكم رمضان خواتاتي نبغوا دائما حاجة تكون سهلة، surtout مع الايامات التواله نبغوا حاجة تكون سهلة. ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. الشيرات، هنايا بديت في هذا البالكون كيما راكم تشوفوا. البالكون هنايا راني نقي فيه، راه الغبرة كلاتو. شوفوا ديروا واحد، نقول لكم بالك واحد 10 ايام هكا ولا، والله ما سيقته ما درت به، مع الغبرة دخلت فيه وكاع خليته، قلت حتى يجي نهاره. وانايا الماريو تاع بنتي الصغيرة هذا كاع خملته. شوفوا الشيلات، قلعت لها كاع الحوايج اللي ما تلبسهمش واللي دار عليهم العام وما تلبسوش كاع، وخرتهم وغادي نصدقهم. كاين بزاف اللي ما عندهمش، كاين بزاف اللي ما يحبسوا يدفاو في المشتا وكاع وفيها البرد، وواحد غير صدقه على وليداتو وقويماتو. هادو هما الحوايج اللي مبغاش تلبسهم للشيلات ودار عليهم العام وجدد، والله لا جدد، قولوا بالك مغسولين غير خطره ولا زوج اصلا. كيما هاد ال salopette عندها زوج، وحده في ال noir وحده في ال bleu، دار عليهم من عام ما لبستهمش، لبستهم غير خطره. هاد الكحله déjà لبستها خطره، ال bleu ما لبستهاش كاع. هاي واش قلت لكم على راهم قاعدين هنايا في الماريو. نوخروا ونقصوا على رواحنا ونصدقوا حاجة مليحة. كي تعطي عطي حاجة مليحة، كي تصدقي صدقي حاجة جديدة وشابه، ماشي مقطعه وماشي كما قال لك مرقعه وكاع. الواحد يلبس حاجة جديدة وحاجه نقية، ماشي تروحي تصدقي ان الحاجة المقطعة. انا الحاجة اللي تكون مقطعه نزيد نكمل عليها، نبششها ونقطعها ونديرها في la poubelle. خواتاتي ما نكذبش عليكم، بصح حاجة كي تكون جديدة وتتلبس نطبقها ونعطيها. وانا حويجات بناتي كاع نقيين خواتاتي، وكاع مغسولين وكاع نقيين وما فيهمش قبش ما فيهمش. هايوا وانا نحدد الحوايج دائما كاع نحددهم علاه قاعدين جدد وقاعدين نقيين. والله وحده عطيت لها قش تاع بناتي، قالت لي بلي محال يكونوا لابسينهم. قلت لها لبسوهم وعاودوهم ولبسوهم، بصح انا نستحفظ ونشري لهم la qualité الشابة تاع يلبسوا ويعاودوا. ومين نصدقهم تاني جدد. شوفوا الشيرات، هادو تحلفوا عليهم ماشي ملبوسين، راكم تشوفوا فيهم. شوفوا هاد البيجاما راهي قاعدة جديده، بيجاما تاع pantacourt، هادي لبستها بنتي خطره خواتاتي ولا زوج خطرات، غسلتها ايا ومن بعد صاي مبغاش تعاود تلبسها، شغل في الكرش جاتها مزيره، قالت لك ما نلبسهاش. راهي بها بتريكوها تاع هذاك ميمي ماوس ولا ميكي ماوس. هذا الجين هذا jean délavé، شوفوا جاي شباب وفيه هذوك les perles هكا تحت، تاني جديد خواتاتي. ال survêt هادي تاني ماركه شابه وجاية مقطنه والدفي لداخل، جاية السروال به ب la veste تاعو، كتانها روعه ما تشرب ما والو. هذه تاني دار عليها العام وما لبستهاش. هذه تاع كنت شريتها لبناتي، انا بناتي كبارات نشري لهم زوج صافي كيف كيف، دوك نعطي وحده ونخلي وحده صافي. هادو دار عليهم العام ما لبستهم شي، قلعت وحده غادي نمدها ووحده نخليها لها تلبسها ان شاء الله بربي العام الجاي ولا العام هذا مع la fin تولي تجي قدها تلبسها خواتاتي. وهذه هي la veste تاعها، شوفوا كي شابه جاية بالقلمونه تاعها بالسنسله. شوفوا داك القطن مقطنه من الداخل و la marque اختي، والله العظيم la marque هادو ماشي حاجة زعما تايوان ولا تاع غسلي وعاودي. وقلت لكم انا نستحفظ، وكي نبغي نعطي حاجة نعطيها نقية، انا ما نبغيش نعطي حاجة مقطعه ولا حاجة مدبوغه ولا حاجة مخيطه ومرقعه، ما نبغيش كيما هكا، نبغي نعطي صويلحات نقيين، وكي نصيب الحاجة مقطعه نكمل عليها قلت لكم ونقيسها. هذه هي. هنايا جيت لهداك البالكون خواتاتي، قضبت هذاك ال gazon، هذاك ال gazon ما خيتي وش عليه يلم غبرة ويلم شعر ويلم. شوفي حكيته كاع هكا بالباليه ومن بعد شللته، ومن بعد هذاك اللي راه لاصق لي والله لا قلعته هاك بيدي، تعرفوا قلعته كنت باغية نلويه ونقيسه، ومن بعد قلت لا خلي تشوفوا نغسله. مليح ونشله مليح ونقيت منه كاع هذوك الغبار وهذاك الشعر كاع قلعته منه ونقيته، زعما نقيته غاية، لويته ودرته يقطر على جهة، ومن بعد خليته نشف. الخطرة الجاية الفيديو الجاي نوري لكم كي فرشتو وكي بدلت القعدة تاع البالكون. هاي واش شريت هنايا، هذيك المجيريه هكا حليتها وخليت هذاك الماء يهود. هاي واش شريت، نقيته كيما راكم تشوفوا. والنقا دائما لازم، شوفوا حنا كيما قال لك ميما نصيبوا ما نديرو ونحوسوا على حاجة نقضوها، احنا نبغوها كتعب رواحنا، الله غالب حنا كيما هكا. حنا كيما هكا. نقيته غسلته لويته درته يقطر على جهة، نقيت كاع داك ال micellaire، حكيته رغونته كاع الشيرات. شوفوا كي راه بيض، راه يشعل، راه يلمع، شوفوا راه يشعل خواتاتي. داك الزجاج كاع غسلته وتاني ومسحته مسحته فروطيته بداك ال frottoir الصغير، ديك العفسة الصغيرة هذيك تاع الزجاج، هي مسحته كاع ونقيته. وقضبت هنايا درت شوية رغوه وراني نحك في هذاك في داك البالكون كيما هكا. ان شاء الله بربي كي نعاود نبنتر البالكون، هذه الارض هذه غادي نعاود نفرشها خواتاتي. هي راه تبان لكم كيما هكا، بصح كي تنشف تولي نقية وتولي تبان هكا شابه. هذاك غير واحد هي جاية كيما هكا، حنا كي سكننا في الارض دايرة كيما هكا، حبه جايين هكا حمرين وحبه راح يدخلهم ال marron مبربشين كيما نقولوا، جايين حبه بحبه. هي جاية شابه كيما راكم تشوفوا، كي تسيقيها وتنقيها تولي تبان كي la dalle de sol، تولي شابه شابه خواتاتي. نقيت هنا البالكون كيما هكا وسقمته، شوفوا شحال كبير ما شاء الله تبارك الرحمن. خاصها غير بنتوره، غادي نبنترو هاد الايامات ان شاء الله ونزوقه وندير فيه الورد ونديره اخضر. هاي واش شريت دوك زوج الحوفه، غسلتهم نشفوا طبقتهم تما دوك نديهم للبلاكار. وهنا جيت نخوي البطاطا تاعي باش نفارسيها. هنا الشيرات راني نقول لكم على الام اللي تسمع لبنتها اللي تشيطنها على بنتها الاخرى. نقول لكم هاد الخواتات راه كاين منهم بزاف، تجي الخت تجي عند راس امها وتبدا تشيطن في امها على اختها، بصح la faute ما راهيش في البنت، la faute راهي في الام. كيفاه نتيا تخلي كيما قلت تصنتي لبنتك وتحلي روحك وتقعدي وتسمعي لها وهي تشيطن فيك على بنتك اللي هي اختها؟ لا حبيبتي اقضبيها كيما قال لك، حطيها عند حدها. لو كان كل ام تحط طفله عند حدها ما تهضريش في اختك، هادي اختك هادي اختك، زدتو من كرش وحده وتمرقتو في كرش وحده وتربيتو كيما قال لك في حضن واحد وفي دار وحده وجناح واحد واب واحد وام وحده وكليتو في طبسي واحد وكيما قال لك وفرشتو فراش واحد. كيفاه تجي تهضري لي في اختك على كبرها تعطيها كيما قال لك صفعة في الفم ولا في الوجه؟ ياه الا ما تربتش صغيرة تربى كبيرة، هنايا ما تعطيهاش l'occasion. بصح الله غالب كاين واحد الامهات يستغلوا l'occasion، تسمع لها وتهضر لها في بنتها، وبنتك ودايره وعامله وتزيد تامنها وتزيد كيما قال لك تنايف ديك البنت، وديك البنت يولي كيما قال لك جناحها مكسور. وين تروح ولما تشكي؟ الام اللي عليها الشيء جافيه جافيه وقلبها كحل وجافيه. لا هذيك بنتك وديك بنتك ما تصنتي لهمش في زوج، قضبيهم في زوج وحني بيناتهم وربي الحنانه بيناتهم. ما ديريش هذيك العفسة تاع اللي تصنتي لبنتك، والخت اللي تشيطن على اختها والخت اللي تهضر في اختها، هذه ماهيش خت، هذه راهي غايره منك. هذه بالنسبة للاخت اللي هضرت معايا في les commentaires، ونقول لك باللي هذه اختك راهي غايره منك، هذه حاجة راهي ناقصه فيها هي وراهي فيك انتيا، راهي غايره منك وتحوس تكرهها امك فيك. بصح la faute في الام اللي تحل ودنيها. الشيلات هنا درت الزيتون تاعي طيب كما شفتوا، ايا وقليت ديك البطاطا حفرتها كاع ودرتها في الزيت، ملحتها وقليتها، والصدر تاع الدجاج قطعته وتبلته ودرته في المقله وقليته. ودوك شا غادي ندير، غادي ندير هذاك البطاطا ديال هذا وندخل. هيا قلت لكم الشيرات قضبي بناتك وهضريهم وجمعيهم وقول لهم حشموا حشموا، انا راني حيه وراكم تهضروا في بعضكم بعض، وراكي تهضري في اختك وراكي جايبتها مور اختك. انا غدوه نموت شا ديروا وتتنايفوا وتتعادوا وكل واحد يكتب، كل وحده تكتب بلاصة وتتقاطعوا ولا كيفاه زعما؟ الا كان بوهم حي وحضري باباهم، باباهم كيما قال لك يحضرهم ويهضر معاهم، وإلا كان باباهم ميت جيبي تصويره باباهم وحطيها قدامهم وقولي لهم الا ما حشمتوش حشموا على هذا، حشموا على هذا اللي رباكم وخدم عليكم وكبركم، ومع التالي في قبره يسمع بكم متعادين ومتنايفين. شاعل شيء الحاجة اللي متنايفين عليها، شيء الحاجة اللي راكم متعادين عليها. ماشي كيما هاك الام كما نقولوا حنايا الام هي اللي تربي ديك المحبة، هي اللي دير المودة بين الخواتات وبين الخاوه. كاين الامهات اللي هما يوصلوا ولادهم للعداوة، كاين امهات اللي هما يديروا بناتهم وحده خير من وحده، يديروا الولد واحد خير من واحد. لا كاع ولادي وكاع بناتي وكاع جابتكم كرش وحده، كاع ما نخيرش وحده على وحده، كاع كيف كيف عندي. واللي تهضر لي فيك نقولوا حنايا تجي وحده بنت تهضر لي في اختها عندي نقضبها. نكبرها، نعطيها كيما قال لك الصفعه في الوجه على كبرها، الا ما عطيتهاش في الوجه نعطيها لها في الفم، نسيل لها الدم من فمها باه ما تعاودش تهضر في اختها. هذه هي الام، والام تحنن، الام هي الشجرة تاع الدار، هي العروق تاع الدار، هي اللي يتلايموا كاع تحتها، هي الام اللي تحضن. علاه يقول لك الام؟ يقول لك الام تلم، الام هي اللي تلم وليداتها، الام ما تشتتهمش، الام ما تطلقش ودنها، الام ما تكونش ودنانيه، الام تحكم بالعدل، ماشي تصنتي لبنتك تجي تشيطنك على بنتك الاخرى تصنتي لها، وهذيك تعطيها الحق وهذيك تظلميها، وبالك هذيك اللي راهي مظلومة، وبالك هذيك اللي راهي محقوره، وبالك هذيك اللي راهي متوشيه في صحتها، وبالك هذيك اللي راهي مغبونه ومرنكه عليها من كل جهة وطريق. يا حرام عليكم يا الامهات، حرام عليكم. ولادكم كاع ولدتوهم من كرش وحده وجبتوهم من كرش وحده واب واحد، ما تفضليش وحده على وحده، ديريهم كاع كيف كيف، واخرتها موت واخرتها قبر وكفن. وما قال لك هذاك الكفن ولا صبتيه ولا كساك كاع، ولا كما قال لك نصك راح مغطي ونصك راح معري. ها ايوا هاي الشيرات هنايا. نقولوا ربي حنن القلوب. وبالنسبة للاخت نقول لك الا شتيها جايبتها اختك موراك وانت ما راكيش ظالمتها، اجبدي بعيد وخليها كما قال لك في حدها، وكل واحد يقدر بقوله وصاي. نهار اللي تندم ونهار كما قال لك اللي تفطن، بغيتي تسمحي لها تكوني من المأجورين، بغيتي تسمحي لها وتخليها في بلاصتها تاني راكي من المأجورين. خاطش علاه الواحد يعيا كما قال لك يصبر ويعيا يدمر، بصح يجي نهار وين يطرطق وين يولي ما يسمحش، وكلمه تسمح ما يعرفهاش، لخاطرش علاه القلب تعمر وفاض. هذه هي حبيبتي، نقول لك تهلاي في روحك وتهلاي في صحتك، واللي بغاك قال لك ما بنى لك قصر، واللي كرهك ما حفر لك قبر. هذه هي. والوالدين يتحاسبوا عند ربي، كما كاين عقوق الوالدين كاين عقوق الابناء تاني. غدوه ربي يحاسبهم، يحاسب الام هذه اللي شتات شتات، هذه الام تاني اللي كما قال لك صنطت الوحدة وخلات وحده تاني كما قال لك ربي يحاسبها، الام اللي فرزت ربي يحاسبها، الام اللي دارت وحده خير من وحده ربي يحاسبها. وراه كاين بزاف الامهات الجافيات، كاين بزاف الامهات اللي قلبهم كحل، اللي فضلوا طفل على طفله، اللي فضلوا طفل على طفل، ويتبعوا صحاب المادة. بنت هذه لا عندها تجي معاها، والاخرى لا قليله وما عندهاش يفرزوها يوخروها من الطريق. داك الولد لا عنده بخير عليه كما قال لك يديروه تاج فوق الراس، وداك اللي ما عندوش يوخروه. هذه هي شباغي نديرو، بصح عند ربي كما قال لك يخلصوها بالثاني والمثني. عند ربي ما كان لا هذه بنتي تنفعني ولا هذا ولدي ينفعني، كل واحد يجيب الحساب تاعو والاعمال تاعو. هذه هي شنو نقول لك حبيبتي، وسعي خاطرك ووكلي ربي، وكلي ربي على الظالم، ووكلي ربي على اللي راه داير بينك وبين اميمتك، ووكلي ربي. هذه هي الحاجة اللي نقولها لك، مين ترقدي في الليل وطلبي ربي، قولي حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في كل خلاط، في كل واحد يدي ويجيب، في كل واحد يشتت بين الام وبنتها، بين الخت واختها. هذه هي شنو نقول لك حبيبتي، هذه هي. وانا لو كان كما قال لك عندي اختي نعرف قيمة الخت وهكا وما عنديش، ونعرف شي هي للخت ونعرف شي هي للام، ونعرف وراه عندي البنات، بصح عمري ما نفرز بيناتهم، عمري ما ندير حاجة كما نقول لك وحده وحده، لا ما في الشري نشري لهم كيف كيف، ما في اي حاجة كيف كيف، ومحبه وحده وكرش وحده جابتهم. هذه هي حبيبتي. نقول الامهات اتقوا الله في وليداتكم، اتقوا الله في بنياتكم، اخرتها موت، واخرتها هذيك اللي راكي عازتها وراكي دايرتها كما قال لك تاج فوق راسك ومفوزتها عليهم، هذيك اللي ما غادي تنالي منها والو، هذيك اللي راكي حاقرتها وهذيك اللي راهي كما قال لك مقيوسه وراكي ظالمتها، هي اللي غدوه تصيبيها في كتافك وغدوه تندب عليك وتبكي عليك من تموتي. هذه هي. خلي بلاصتك نقية ميمتي، وحكمي بيناتهم بالعدل وجيبيهم في زوج قدامك، وما نقبلكمش تتنايفوا وما نقبلكمش تتعادوا. وهذه هي حبيبتي، وهذا هو الكغاتان تاعي تاع اليوم. شوفوا كي جا شباب، جا ما شاء الله. هاد الوصفة خبيها لرمضان، تصيبيها كي الحسنة. نهار اللي تكوني مزروبه وتكوني ديري غير الزيتون هكا، ولا يكون باقي لك الزيتون، يكون باقي لك من الطاجين هكا تاع البارح، ولا ديري غير هكا البطاطا فارسيها وقربيها دخليها، ديري داك الزيتون في داك ال plat، حطي ديك البطاطا تاعك، زيدي زربي عليها هذاك الدجاج وعمريها بهذاك، فارسيها بداك الصدر تاع الدجاج ولا اللحم مطحون، ولا المهم الحاجة اللي تكون عندك ديريها. ها بنيه تبغي ديري تاني مع الجلبان، تبغي ديريه مع الزيتون. المهم هذا هو الطبق تاعي تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم. ونقول لكم j'aime و commentaire la vidéo خواتاتي، وما تنساوش تبارطاجوا الفيديو، وما تنساوش اختكم سورية عاونوها في القناة باش تكبر ان شاء الله، باش تكبر خواتاتي. وراكم على بالكم دايرتكم خواتاتي، ونبغيكم ونموت عليكم، ودائما معايا جديد ودائما معايا الطاقة الايجابية. ونقول لكم صحة نايركم اسقس.